Okay. Damn. 27 hearts beat. تعال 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 تعال، قلت لك تعال يا ابن الحلال، تعال اشبعك حب دقيقة. اشبعك. شوف كأنك قاعد تقلدني. ها؟ والله شوف. هيا اتحداك ترقص زي كذا. ها. الحقيقة. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map اليوم مع محمد فايروس ابن يا الطيارة خلاص. اللي من جولي شيك. الله. انت ترى مو بنا. ايه لا تهدى ترى. ها؟ خلنا ناخذ الحقيقة. وش ال item. ال map 100 level، فراح اتحدى محمد، بس خلينا ندخل الحين. تعال start here. اوه يقول ارقد. والله حلال. وين نروح طيب؟ والله انا. ها؟ الو؟ ها؟ اي اقسم بالله كنت بقول back to hub. كانت متجه. انا اللي خامس قلت وش ذا؟ خرب ال map ولا وش؟ قبل ما ابدا المقطع لا تنسون زر ال like، اشتركوا في القناة كنتم مشتركين. كود ال shop VSL 3 حروف. الله يسعدكم جميعا اللي حطيتوه، واذا حطيتوا الكود وشريتوا اي شيء من ال item shop ارسلوا لي في الانستغرام في سلوم. محمد اليوم جايب لك اي علمني، مو بتشتري وبس، لا علمني. ايوه ايوه هذا إيه صح، ذهبي. الذهبي. هذا اتوقع انه هي الكمية، ما يمدينا ناخذه. ليش؟ قطر ذهبي. التحدي يا محمد اذا خلصت ال map قبلي حلو نحسبها بالليفلات، okay؟ او حلو. اللي يخلص اول. اذا خلصت ال map قبلي لك 20,000 V-Bucks. طيب والله والله شوف الفطرة دي لون احمر. اي شيك. عرفت التحدي حقنا؟ ايه عرفته، بس شوف ها. ترى في فطر احمر هناك. ايوه حلو، لاحظ عليه، لاحظ عليه، لاحظت. الله الله ونعم الوكيل. الو حسبنا الله. تنط ذي throw إيه. your cans. اوه شوف كيف يا ساتر. ها؟ Okay لا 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 يقطع ام الضيقه محمد مهمات. Okay ايه ما تنط الاخيرة صح؟ الا قطيت انا والله، بس هذه كيف هذه؟ والله انك تسلك ما تنط يا قزر. ذي كيف؟ هذا روح يسار صح؟ انا قاعد اختصر مليون. روح يسار يا اخي قل لي من اول. ها؟ انا قاعد تهجمي عرفت؟ لعل وعسى العذر السموحه. Okay easy يا رجال. اوه gliding. اوه يا اخي اسمع صل على النبي، صل على النبي. انا اوريك اقول لك وقف لي تو، اقول لك وقفت لك ترى. يبغى ال 20,000 V-Bucks كذا بالهيبه. اسمع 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 سري. صل على النبي، صلني على النبي، صلني على النبي قبل ما اشوف وجهك. انا ابشرك يعني احتمال اطلع من المقطع هذا وبشتري keyboard جديد. ساتر يا ساتر احتمال للدرجة. ايه ايه واضح واضح القهر. يا ساتر. يو شوف وينه كان متقدم وانا ناشب. يلا نحتري شوي تكي. اي بالله بالله اي مو اخذ 20,000 V-Bucks لو تموت ما انت ما اخذها. إيه. باذن الله ما تاخذها. إيه ان شاء الله، يعني ان شاء الله اخذها، بس هذه كيف؟ الله يزيلك. والله قاعد اشوفك واضحك بس. والله شوف الحقيقة. والله وصل. Look around for the gold block. Look around. اوه يا ساتر حلوة. Into the ring for the next. ها؟ سم؟ وراي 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 الحج. وش ذا zone؟ وش ذا؟ لا. هي ترى ام ال zone. ما ادري ذا الشيء، ما ادري ايش هذا. ما عرف انا. اصبر يقول لك كذا. اوه اصبر اصبر. Again. لا لا انا طحت طحت. اصبر ما اعطاني انا. هي والله انه غش والله. هذه كيف هذه؟ اوه Wow والله اني اصبر. ها ولا يمين بالله جامدة، يمين بالله جامدة. يا ساتر. والله خرافي مرة. هذا وشو؟ لا what؟ لا مثلا دفيتني يا تبن. اما مت؟ دفيتني على السم والسم. مت انت؟ اي مت. اسمع صوت بوز. لا لا هذه والله العظيم سقر. لا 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 الله ما اكبر غلا. لا لا القم والله ما وقفت لك والله. انا يسموني عبده مو بعبده اختصارات والله. يا في اللقمة. الله ونعم الوكيل. القم القم. لا ابشرك. ها وش اللي بخ فيه؟ ابشرك اني هنقت. You bounce them through. اوه okay. يا ساتر والله جاب. اصبر. لا الله. اقسم بالله العظيم ال map خرافي، ال map اسطوري، يمين بالله ال map اسطوري كالعادة. انه map اسطوري. متقدم على لبس. اي والله. تربلات ست ربلات. انا مضيق. انا بتهاوش مع الامبوز تدري؟ والله شوف يعني انا ما طقيت خبر صراحة لا لك ولا الامبوز، بس انت ماخذ فلوس هاي الزبدة يعني. طب انا ما نختلف بس ابغى اعدي المرحلة ذي، ما ابغى فلوس. يلا انت وين وصلت؟ وصل 27 ما قاعد ما وصلت انا. ما وصلت لسه. Flip rooms، غرفة مقلوبة. شو الباب؟ توني لاحظ والله. Damn. عوافي طارت. اقطع شكلك. جلطني يا عيال، جلطني. متى جاء؟ تو 27. كيف ذي؟ كيف ذي ها؟ كيف ذي؟ القم القم القم. لا لا لو الاخيرة ترى ما تنطتك ها؟ لا ترى كذا كثيرة، تدري انك تقدر تنط من هنا؟ ايوه وتخرب بس ما تقدر. هذا تفكير اللي الله يحرمنا منه. يعني قال لك قاعد اكتشف جلتشات. 2000 years later. هذا شلون طيب؟ والله محمد 2000 years later صدقني عندي. اي انا مليون later. انا اقول لك ذي اللي قبل شوي الاخيرة لازم تنطط عليها كثير لين ما توصل. هذه سهلة كلها نط على قدام الا الاخيرة، وقف عندها وقف عندها وقف عندها مرة كثير. ايوه نطط نطط نطط. صح عليه والله جابها. لا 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 والله يهدى الرعب. يا ساتر. لو لو والله اختصاري جامد، قطع من القهر. ما بعلمك شلون ذي قبل شوي. والله ما اروح، روح انت. حالف انك ما تروح. مرة. الله يزيد، نسيت ما شفت ايش سويت انت. امسك اليمين بعدين يسار طرف بس. الله انا عاد استاذن. ركران. الله اذنك معاك. الله. اها قروشه. Okay الله القم 34 بس Easy. اي يا شيخ اركب. Let's go. حقيقة هلا وسهلا. اسحب عليه اسحب عليه يا واد. وي دقيقة أنا وي وي القم. لا مت أنت؟ بغيت والله مت والله. خبرة تهويش أنا يسموني. النقطة الثالثة هواية ترى على طول فوق. يسموني الهويشي. اصبر اصبر اصبر، المفروض تستاذن الحين أنا موقف لك يا. اي القم القم القم. أنا آسف ما كان المفروض أسوي اللي سويته. ايش صار في الدنيا؟ يا متوحش. القم. انت اللي تفتح لي. لا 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 السات. والله لا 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 يا الله. يعني الله يسعدك يعني. ايه شو اخذت انت؟ الفن والمهارة وبال skills. شلون وصلت انت؟ ها لازم امسكها في جدار. Okay. شوف عرق راح بعيد. والله ما صدق الا الله. والله ما اخليك، انا اعلمك، والله ما اخليك، ما يبوقفك كل مرة انا اعلمك. تشوف 100 level وانت 50. لا والله اني اسف. والله اني اسف. اي والله انا اعلم. لا يا سلوم، ترى كلنا اخوان، كلنا نحب ال ايوه. جمر مو هادي، كل شيء بادي. سكر الباب في وجهي. وش ذا؟ Off in the two eyes. Okay. والله ما وقف، انا اعلمك. طيب جيتك انا اعلمك. اسمع انا اسف. انا اسف، عندي انا اسف، انا اعلمك. هذه كيف هذه؟ You know اعلمك. يا اخي والله اني كنت قاعد اطقطق. طقطق ممتاز. دعابة عارف؟ الحين وين ذي ال page؟ ما فيه؟ Easy. يلا اقعد فيها. ها؟ ما يقعد فيها الا مين؟ الا انا. اللي انا على الطيب ضيري. Okay. هذا وش locked؟ كذا يعني. يا ساتر. الزبدة ذي اللي عند الباب تنزلها نزل، ما تنط ولا شيء. يا ساتر ذي تعمل عيون. يا اخي والله ال map جامد اقسم بالله، مع انه طويل وذا، بس nightmare mirror. Okay. يقول كوابيس المراية او مراية الكوابيس. هي ايش فيك؟ يلعن بليسك، ايش فيك داز؟ انا اعلمك. فلوس ما انت ماخذ. ما ابغى فلوس، ابغى بس يعني اوصل معاك كذا شوي. يلا خلينا نشتري عشان ضيف في المقطع يعني. يا اخي والله العظيم انك محزم والله. طيب اسمع، يعني انت ليه نقاطك اعلى مني وفرق بيني وبينك شوي؟ Balls up. Okay. Balls up. Balls up. Damn. Slide down. احتريك ولا؟ وي. انزل على البيضة. عادي اطيح على الابيض؟ ايه اخر واحد مربع صغير. Yep. يا رجال ما يحتاج. والله يا الرجل. بسم الله. الله يا اخي الباب اسطوري يا اخي، اقسم بالله جامد. اصبر بغيت اموت انا. Through كان. اوه damn دانيال، لا تقول. اتوقع اني ارمي هنا. درع معي. حلو، هجت معي شوي. Okay هجت شوي. اوه damn. اصبر. الله يسعدك، مشكور. Easy boy. What. Okay والله ذي مي سهلة صراحة. راح درعم. لا والله لا والله والله يسوون كذا ثم كذا، عرفت؟ ايه عرفت كذا الناس يسوون. حلو، اتمنى انك عرفت. Easy. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله. والله يا محمد ابغى مستوى اكثر. انت بس لو تهدي شوي. يا الله، هذا لازم اتهاوش معه. وش لك بعد؟ اي والله يفضل. الله يسعدك يا شيخ. في موته هنا. اصبر اصبر. يلا ها. الله يسعدك يا شيخ. والله انك كيف؟ والله مشكلة. كيف وصلت؟ اوه ما وصلت. Okay. يمك يا طيب. والله خليتك بس عشان يعني. وي حلو. وي الحقيقة هيكون جبتها انت. السلام عليكم ورحمة الله. ايوه وين وصلت انت؟ لا جبت عيد. الله يقطع من الغبالي فيني. جبت عيد. اوه وانا قوشت التوقيت. الله ياخذ ابليسك. يا رجال easy. هذه كذا بعد. هد اللعب يا واد. هذا صار لها وقت بعد. طيب شوف الحين ما وقف لي، انا اوريك. هذا شلون؟ لا والله وقفت لك. وش تبي تلعب؟ okay. هذه كيف تمشي ذي؟ okay هذا الشيء. okay ما نوطر هذا. لا هوايات ذي. طيب لا تمشي باللون الاحمر، امشي باللون الاخضر بس. شفت اللون الاخضر طيرني فوق. اصبر يا كياس، ما يطيرك ما يطيرك. اقسم بالله انه قاعد يطيرني قبل شوي والله. ها okay هذا شلون؟ اوه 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 ما خذيتها اصبروا ما خذيتها. والله الله يلعن بليسك، طيحتني معاك تدري. ما خذيت checkpoint. يا الله. لا والله خذيت الحمد لله. وش ذي؟ وش الشكل الفني هذا؟ يا باقي 20 level، باقي 20 level. والله العرق علمك. لا ترى والله اني امزح، ترى احنا حبايب، ترى احنا اكبر من السوالف، عرفت؟ اي اكبر منها، بس انه ما نهتم بفلوس مرة عرفت؟ شوف الحقيقة اكره مالي كهرب، ما اعرف اتعامل معه. الله يعينك يا محمد، هذا اقدر اقوله. لعبتي يو بغيت اجيبها. 2000 years later. شوف بعلمك تسوي كذا بعدين كذا بعدين تموت القم. okay الله يلعن. اوه damn اقسم بالله العظيم انها خرافية، اول مرة اشوفها زي كذا كفكرة يعني. اوه توقف. okay لا فهمتها. هي الدور. okay انت ثبتها بهذا الشيء. okay ثبتها. 1 2 3. اوه جبتها. يا سلام. شوف صني على النبي، انا كنت بهايط. اصبر. شي لا شي. ايه ايوه كمل. خلاص ناوي هايط. حبيبي هايط مع نفسك. ايه وقف. لا والله هايط عندي. انا اوريك. خلاص اخر ال map الحين والله لا خلص امه. تقول لي هذا وين؟ اوه والله ما فهمت بس okay. شوف هو كلنا ما فهمنا. حلو وصلت. الله القم. مين يلقم؟ بس what؟ الله الفكرة. يا الذكاء ذا. Jump into the traps. قال لي بهوش لو بطب فيه. والله العظيم رهيب يا اخي ال map، اقسم بالله رهيب. لا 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 شلون ذي؟ ما لها شيء صح؟ مرة طويلة ذي. اها نيو. okay. اوه اهلين سباكه. في level الحين مرة تحبه. انا مرة احبه لدرجة العذاب. كذاب لدرجة العذاب. خلص. اللي ground these blocks. okay بتخلص ال map كامل وانا قاعد على المرحلة ذي فقط. والله عاد شو اسوي يا محمد؟ تعرف والله level حلو يا اخي. okay okay على ذا. طيب اسمع وقف على اخر مرحلة، ايش رايك؟ اخر مرحلة والله يعني بس عشان يعني اوه على ذي. ثواني انا بنتظرك عند ذي. The circle inside is inside the green ring. اوه okay على بالي. okay اسمع ايش رايك تخلص؟ اقسم بالله ما برهيب. اروح بس خلاص. راح يا رجال، راح بقعد سنتين هنا. يلا انا بقعد اتمشى ما تجي. اقسم بالله يا اخي كيف فكر فيها، والله مجنون الفكرة، والله مجنون الفكرة يا ساتر. والله اني قايل لك ان ال level. يقهر. وتبدي اللي صر made by تشارلي. اوه قاعد ترقى. okay طيب غرفة جيجي ما في؟ Go to the جيجي room، click here to. اوه ده جيجي. حطوني بعد جيجي والله. والله اني سويتها توي الحين. محمد شوف ال elimination. والله العظيم فضيحة فضيحة. عموما اسمع قصة. عموما مساك يا مقطع اليوم. اليوم تبين مين skin بنت الطيار الاصلي، فجيجي محمد. كانك قاعد تغلط علي. double موتات، يلا يعطيك العافية. يعني شوف هذه لازم تقتل كثير، عرفت انك بنت الطيار الاصلي. ايه تموت كثير قصدك. ما في 20,000 V-Bucks تحلم فيها، اعطيتك مجال صراحة بس ما في مستوى يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل. اساسا ال V-Bucks مو كويس وكود VSL، بس انه راح يكون كويس اذا استخدمت كود VSL. حلو. شفت كيف؟ هيا بالله الله اللي هنا كفى عليه اعلان. 20,000 V-Bucks يلا نزلنا حبيبي. عموما بس هيك بطل اليوم. لا تنسوا ال like والاشتراك وكود شوب VSL، القناة الثانية تحت في ال description، وشكرا لكل واحد منتسب القناة سواء من اقل فئة الى اعلى فئة، ويعطيكم العافية على المشاهدة ونراكم على خير في امان الله. سلام.